هذا بجوز هوني. لا لا، في محله محله محله. آثار قصف الطيران الحربي على مدينة الرفعة 12/10/2012 صباح الجمعة. لازم رايحين مصورين هونيك عند الجرحى. هلا ضربة طبت ليش اسمه؟ طبته على الحوض ونزل هون.